لحظة واحدة. انفجار واحد. المفاعل رقم 4 يهمس بتحذيرات لم يسمعها أحد، ثم في غمضة عين صرخ بغضب: هل أنت مستعد لمعرفة الحقيقة؟ القصص التي تكشف أسرار التاريخ وتأخذك إلى أعماق الأحداث. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. اشتراكك في القناة يشجعنا على تقديم المزيد من المحتوى الفريد من نوعه. في ليلة ربيعية باردة في 26 من أبريل عام 1986 كانت مدينة بريبيات الصغيرة في أوكرانيا السوفيتية تغطو في نوم عميق. شوارعها الهادئة المضاءة بأضواء خافتة كانت تعكس حياة يومية بسيطة لعمال محطة تشيرنوبل النووية وعائلاتهم. لم يكن أحد يعلم أن تلك اللحظات الهادئة كانت المقدمة لأحد أكبر الكوارث التي ستواجه البشرية في القرن العشرين. في تلك الليلة داخل جدران المفاعل الرابع في المحطة كان شيء ما يتحرك ببطء نحو نقطة لا عودة. كانت تشيرنوبل رمزاً للتقدم السوفيتي. المحطة النووية التي بدأ تشغيلها في عام 1977 كانت واحدة من أكبر منشآت الطاقة في الاتحاد السوفيتي، ومصممة لتزويد ملايين المنازل بالكهرباء. المفاعلات من نوع RBMK، وهي تصميم سوفيتي فريد من نوعه، كانت تعتمد على الجرافيت كمادة للتحكم في التفاعل النووي، وهو خيار جعلها أرخص وأكثر كفاءة من نظيراتها الغربية. عيوباً قاتلة. في الأيام التي سبقت الكارثة كان المفاعل الرابع يستعد لاختبار روتيني. ما هو الهدف من هذا الاختبار؟ التأكد من أن أنظمة الطوارئ يمكنها توفير الطاقة لمضخات التبريد في حال انقطاع الكهرباء الخارجية. لم يكن هذا الاختبار جديداً تماماً، فقد هناك اختبارات سابقة لكن دون نجاح كامل. هذه المرة كان الفاعل مصمماً للتعامل معه بسهولة. هنا بدأت الأمور تتعقد. تصميم RBMK كان يعاني من مشكلة خفية. عندما ينخفض مستوى الطاقة بشكل كبير يصبح التفاعل النووي غير مستقر. المشغلون تحت ضغط إتمام الاختبار تجاهلوا بعض التحذيرات الأولية. أجهزة الإنذار بدأت تصدر أصواتاً متقطعة، لكنها لم تؤخذ على محمل الجد. في تلك اللحظات كان المفاعل مثل بركان نائم يوشك على الانفجار، لكن لا أحد في الغرفة أدرك تماماً حجم الخطر. خارج المحطة كانت بريبيات تعيش حياتها المعتادة. الأطفال كانوا قد أنهوا يومهم في المدارس، والعمال عادوا إلى بيوتهم. لم يكن هناك ما يشير إلى أن هذه المدينة الصغيرة التي بنيت خصيصاً لخدمة المحطة النووية ستتحول قريباً إلى مدينة أشباح. في تلك الساعات الأخيرة قبل الفجر كانت الساعة تقترب من 1:23 صباحاً. لحظة لم تكن مجرد علامة على الزمن، بل بداية انهيار كل شيء. فجأة تغير الإيقاع داخل غرفة التحكم. الانفجار الأول كان على وشك أن يهز الأرض، ومعه سيبدأ فصل جديد من الرعب والخسارة. في نيفة من قلب التكنولوجيا التي خرجت عن السيطرة. داخل غرفة التحكم تجمد المشغلون للحظة. الجدران اهتزت والنوافذ تحطم. الانفجار الثاني أعنف من الأول، مزق المفاعل إلى أشلاء، وتناثر الحطام المشع في كل اتجاه. خارج المبنى كان المشهد يشبه نهاية العالم. بدأت النيران تلتهم ما تبقى من الهيكل، لكن الأخطر كان غير مرئي. الإشعاع، غيمة من الجسيمات المشعة
تحمل عناصر مثل اليود 131 والسيزيوم 137. بدأت ترتفع في الهواء محمولة على الرياح، جاهزة لتلويث كل شيء. في تلك اللحظة لم يكن أحد يدرك أن هذه المادة ستغير مصير ملايين البشر. داخل المحطة كان الارتباك سيد الموقف. المشغلون المذهولون من الصدمة حاولوا استيعاب ما حدث. بعضهم اندفع إلى أجهزة القياس، لكن العدادات كانت قد تجاوزت وصل رجال الإطفاء إلى الموقع. كانوا رجالاً عاديين من بريبيات، مدربين على التعامل مع الحرائق التقليدية، لكن ليس مع شيء مثل هذا. بملابسهم الخفيفة وخراطيم المياه اقتربوا من النيران دون أن يعلموا أنهم يواجهون عدواً خفياً. الإشعاع كان يتسرب إلى أجسادهم مع كل نفس يتنفسونه، ومع كل قطرة ماء تتطاير من المفاعل المحترق. لم يكن لديهم أي وسيلة لمعرفة أن الوقت قد بدأ ينفد، ليس فقط للمفاعل بل لهم أنفسهم. في بريبيات بدأ السكان يستيقظون على أصوات الانفجارات البعيدة. من شرفاتهم شاهدوا وهجاً غريباً يضيء السماء، مزيجاً من الأحمر والأزرق لم يروه من قبل. بعضهم ظن أنه حريق عادي، وآخرون بدافع الفضول خرجوا للنظر عن قرب. الأطفال أشاروا إلى الرماد المتساقط مثل الثلج، لعبوا به دون أن يعلموا أنه يحمل الموت. في تلك الساعات الأولى كانت المدينة لا تزال غافلة عن الحقيقة، لكن الطبيعة كانت قد بدأت تكتب نهايتها. بينما كانت النيران تشتعل والإشعاع ينتشر، بدأت الساعة تدق في موسكو. الأنباء الأولية وصلت إلى القيادة السوفيتية، لكنها كانت مشوشة. هل كان هذا مجرد حريق أم شيء أكبر؟ لم يكن هناك إجابة واضحة بعد، لكن الوقت كان يمر والكارثة كانت تتسع. اللحظات التالية ستكشف مدى الدمار، وستبدأ معركة لم يكن العالم مستعداً لها. مع بزوغ الفجر في يوم 26 من أبريل عام 1986 كانت محطة تشيرنوبل النووية قد تحولت إلى جحيم مشتعل. النيران كانت لا تزال تلتهم بقايا المفاعل الرابع، والدخان الأسود الممزوج بالإشعاع كان يتصاعد عالياً في السماء. رجال الإطفاء الذين وصلوا أولاً كانوا يقاتلون بضراوة للسيطرة على الحريق، لكن الواقع كان أقسى. الماء الذي رشوه على النيران لم يكن يخمدها فحسب، بل كان يحولها إلى بخار مشع يزيد من حجم الكارثة. في الصباح بدأ بعضهم يشعر بالدوار والغثيان، علامات أولى لمرض الإشعاع الحاد، لكنهم لم يتوقفوا. في غرفة التحكم بدأت الصورة تتضح ببطء للمشغلين الناجين. المفاعل لم يعد موجوداً ككيان وظيفي، لقد انهار قلبه النووي، وما تبقى كان حفرة مكشوفة تطلق الإشعاع بلا توقف. المهندس الرئيسي أناتولي دياتلوف، على الرغم من إصراره في البداية على أن الوضع تحت السيطرة، بدأ يدرك أن هذا لم يكن مجرد عطل تقني. كارثة بعد القيادة السوفيتية المعروفة بتكتمها أرسلت فريقاً من الخبراء بقيادة العالم النووي فاليري ليغاسوف إلى الموقع. عندما وصل ليغاسوف في وقت لاحق من ذلك اليوم، وقف على بعد آمن من المفاعل المدمر، ورأى بعينيه ما لم يكن يمكن تصوره. قلب المفاعل مكشوف تماماً، والجرافيت المحترق ينشر السموم في الهواء. كان واضحاً أن الوقت لم يعد حليفاً. في تلك الأثناء بدأت الجهود الأولى لاحتواء الكارثة. طائرات هليكوبتر عسكرية حشدت بسرعة وحلقت فوق المفاعل في مهمة يائسة.
الخطة كانت إلقاء أطنان من الرمل والبورون، وهي مادة تمتص النيوترونات، لإخماد الحريق ومنع تفاعل نووي جديد. الطيارون وهم يحلقون على ارتفاع منخفض تعرضوا لجرعات هائلة من الإشعاع دون حماية كافية. كل كيس يسقط كان خطوة نحو الأمل، لكنه كان أيضاً خطوة نحو الموت البطيء لهؤلاء الأبطال المجهولين. في بريبيات بدأ اليوم كالمعتاد بالنسبة للسكان. الأمهات أعددن أطفالهن للمدرسة، والعمال توجهوا إلى وظائفهم. لكن الرماد المتساقط من السماء الذي بدا بريئاً في البداية بدأ يثير القلق. الأطفال لعبوا في الشوارع، والبعض لاحظ طعماً معدنياً غريباً في الهواء. في تلك الساعات لم يخبر أحد السكان بالحقيقة. السلطات المحلية تحت أوامر صارمة من موسكو أبقت على الصمت خوفاً من إثارة الذعر أو كشف حجم الفشل. لكن الطبيعة لم تكن مترددة. الإشعاع بدأ يترك بصماته. في المستشفى المحلي بدأت الحالات تتدفق. رجال الإطفاء أولاً، ثم العمال من المحطة، جلودهم حمراء بشكل غريب، وعيونهم احتشدت بالدموع، وبعضهم فقد الوعي. الأطباء غير مدربين على التعامل مع الإشعاع حاولوا بكل ما أوتوا من قوة، لكنهم كانوا يقاتلون عدواً لم يفهموه. كانت هذه بداية الخسائر. البشرية ضحايا لم يكونوا مجرد أرقام، بل أرواحاً أزيقت في صمت. في السماء كانت الرياح تحمل الغيمة المشعة بعيداً نحو بيلاروسيا وما وراءها. ما بدأ كحادث محلي كان يتحول إلى تهديد عالمي. في موسكو بدأت الأسئلة تتصاعد: كيف يمكن إيقاف هذا؟ وما الذي يمكن قوله للعالم؟ الإجابات كانت بعيدة، لكن الواقع كان واضحاً. تشيرنوبل لم تكن مجرد محطة تحترق، بل كانت جرحاً مفتوحاً في جسد الأرض. بحلول اليوم 26 من أبريل عام 1986 كانت بريبيات لا تزال تعيش في حالة من الجهل القاتل. الشمس كانت مشمسة والربيع بدا واعداً، لكن الهواء كان مشبعاً بالإشعاع. وفي تلك الساعات بدأت السلطات السوفيتية تدرك أن الصمت لم يعد خياراً. بعد نقاشات في موسكو صدر الأمر أخيراً: إجلاء المدينة. لكن حتى هذا القرار جاء متأخراً، محملاً بالتردد والتعتيم. في 2 بعد الظهر من يوم 27 من أبريل، بعد أكثر من 36 ساعة من الانفجار، بدأت الحافلات تصطف في شوارع بريبيات. مكبرات الصوت صدحت برسالة تقول: بسبب حادث في المحطة النووية سيتم نقل السكان مؤقتاً. خذوا معكم الوثائق الضرورية وقليلاً من الطعام. لم يذكر الإشعاع، ولم يشر إلى أن هذا الرحيل سيكون إلى الأبد. الناس في حالة من الارتباك والخوف المكبوت. بدأوا يحزمون حقائبهم. أمهات أمسكن بأيدي أطفالهن، وكبار السن تطلعوا إلى منازلهم بعيون دامعة دون أن يعلموا أنهم لن يعودوا أبداً. في غضون ساعات أصبحت بريبيات مدينة أشباح أكثر منتسعة، و40,000 شخص غادروا المدينة تاركين وراءهم كل شيء: الملابس على الحبال، الألعاب في الساحات، والصور العائلية على الجدران. الحافلات المغطاة بطبقة خفيفة من الغبار المشع نقلتهم إلى قرى بعيدة، حيث بدأوا يسمعون همسات الحقيقة لأول مرة. لكن حتى هناك كانت السلطات تحاول تهدئة الأمور، مصرة على أن كل شيء تحت السيطرة. في المحطة كانت المعركة مستمرة. طائرات الهليكوبتر واصلت إلقاء الرمل والبورون، لكن الإشعاع لم يتوقف. تحت المفاعل كانت هناك مشكلة أخرى تلوح في الأفق: الماء المستخدم في إطفاء الحرائق
كان يتجمع في الخزانات السفلية ملوثاً بالمواد المشعة. إذا اختلط هذا الماء بالنواة المنصهرة، كان من الممكن أن يتسبب في انفجار حراري جديد أقوى بكثير من الأول. 3 رجال لقبوا لاحقاً بالغواصين: أليكسي أنانينكو، فاليري بيسبالوف، وبوريس بارانوف، تطوعوا لفتح الصمامات يدوياً تحت المفاعل. في ملابس غوص بدائية غاصوا في المياه المشعة ونجحوا في مهمتهم. لقد أنقذوا الملايين، لكن الإشعاع كان قد بدأ يأخذ حياتهم ببطء. في الوقت نفسه بدأ العالم يشعر بأن شيئاً ما خطأ. في السويد، على بعد أكثر من 1000 كيلومتر، رصدت محطات المراقبة ارتفاعاً غير طبيعي في مستويات الإشعاع. يوم 27 من أبريل، الرياح كانت قد حملت الغيمة المشعة عبر أوروبا، وبدأت الأسئلة تتكاثر. الاتحاد السوفيتي تحت الضغط أصدر بياناً مقتضباً في 28 من أبريل، معترفاً في إن حادثة حدثت في تشيرنوبل، لكنه قلل من شأنه. لكن العالم لم يكن مقتنعاً. الصور الملتقطة من الأقمار الصناعية والتقارير من الدول المجاورة كشفت عن حجم الدمار. داخل الاتحاد السوفيتي بدأت التداعيات الاجتماعية تظهر. العمال والجنود الذين أرسلوا إلى الموقع، وهم يعرفون لاحقاً باسم المحققين، واجهوا ظروفاً مروعة. كانوا يعملون لساعات طويلة بمعدات بدائية لتنظيف الحطام المشع وإقامة حاجز حول المفاعل. الكثير منهم لم يخبر بمخاطر الإشعاع، وبعضهم بدأ يشعر بآثاره خلال أيام: الحروق، السعال الدموي، والضعف الشديد. كانوا يقاتلون عدواً لا يرونه، بينما كانت الحكومة تكافح للحفاظ على صورتها. في موسكو كان التوتر يتصاعد. فاليري ليغاسوف، الذي أصبح صوت العقل في الأزمة، حذر من أن الإشعاع قد يستمر في التسرب لسنوات إذا لم يبنى تابوت خرساني حول المفاعل. لكن هذا الحل كان يتطلب موارد هائلة واعترافاً علنياً بفشل النظام. الوقت كان ينفد والعالم كان يراقب. تشيرنوبل لم تكن مجرد كارثة تقنية بعد الآن، كانت اختباراً للإرادة البشرية وجرحاً سيظل ينزف لعقود. في شهر مايو عام 1986 كانت تشيرنوبل قد تحولت إلى ساحة حرب غير تقليدية. الدخان كان لا يزال يتصاعد من المفاعل الرابع، والإشعاع كان يتسرب بلا هوادة. السلطات السوفيتية تحت ضغط متزايد من الداخل والخارج. أدركت أن الحلول المؤقتة لم تعد كافية. كان لابد من دفن هذا الوحش النووي تحت طبقات من الخرسانة. وهكذا بدأت واحدة من أكثر العمليات الهندسية جرأة في التاريخ: بناء التابوت الخرساني. الخطة كانت محفوفة بالمخاطر. مئات الآلاف من العمال، جنود، مهندسون، وعمال مناجم، جندوا من جميع أنحاء الاتحاد السوفيتي. كان عليهم إزالة الحطام المشع، ثم بناء هيكل ضخم يغطي المفاعل بالكامل. الآلات وحدها لم تكن كافية. الإشعاع كان يعطل الروبوتات، مما أجبر البشر على التدخل مباشرة. هؤلاء المحققون، كما أطلق عليهم، عملوا في نوبات قصيرة، أحياناً دقائق فقط، لتقليل التعرض للإشعاع. كانوا يرتدون بدلات رصاصية ثقيلة، لكنها لم تكن كافية للحماية الكاملة. كل خطوة كانت مخاطرة، وكل لحظة كانت تضيف إلى قائمة الضحايا المستقبليين. بحلول نوفمبر من نفس العام، بعد 6 أشهر من العمل الشاق، اكتمل التابوت. كان هيكلاً ضخماً يبلغ ارتفاعه أكثر من 60 متراً، بني من 400 ألف متر مكعب من الخرسانة و7300 طن من الفولاذ. لكنه لم يكن حلاً مثالياً. الخبراء بمن فيهم فاليري ليغاسوف عرفوا أنه مؤقت، مصمم لاحتواء الإشعاع لعقود فقط وليس إلى الأبد. تحت التابوت
ظلت النواة المنصهرة المعروفة باسم قدم الفيل بسبب شكلها الغريب تتفاعل ببطء، تذكيراً دائماً بأن الخطر لم ينتهي. في تلك الأثناء بدأت التداعيات تظهر على السكان. في الأسابيع والأشهر التالية للإجلاء أصيب الآلاف بأمراض مرتبطة بالإشعاع. رجال الإطفاء والعمال الأوائل كانوا أول من سقطوا، يعانون من حروق داخلية وفشل في الأعضاء. في المستشفيات كانت المشاهد مروعة، أجساد تتفكك ببطء وعيون مملوءة باليأس. لكن الضرر لم يتوقف عند هؤلاء. الغيمة المشعة تسببت في ارتفاع معدلات الإصابة بالسرطان، خاصة سرطان الغدة الدرقية بين الأطفال في أوكرانيا وبيلاروسيا. التقديرات تختلف، لكن المنظمات الصحية العالمية تشير إلى أن عشرات الآلاف قد تأثروا على المدى الطويل. البيئة لم تنج أيضاً. الغابات القريبة من تشيرنوبل التي تحولت إلى اللون الأحمر بسبب الإشعاع أطلقوا عليها الغابة الحمراء. الأشجار ماتت واقفة، والحيوانات بدأت تعاني من تشوهات غريبة. منطقة الاستبعاد التي تمتد على مساحة 1600 كيلومتر مربع أصبحت أرضاً محرمة، تركت للطبيعة لتعيد تشكيل نفسها ببطء. لكن حتى هنا كان هناك مفارقة. وسط الدمار بدأت الحياة البرية تعود كأن الأرض كانت تحاول الشفاء رغم الندوب. على المستوى العالمي كانت تشيرنوبل نقطة تحول، كشفت الكارثة عن مخاطر الطاقة النووية وأجبرت الدول على إعادة تقييم برامجها. في الاتحاد السوفيتي كانت بداية انهيار الثقة في النظام. الناس بدأوا يتساءلون: كيف سمح لهذا أن يحدث؟ لماذا تأخرت الحقيقة؟ فاليري ليغاسوف الذي أصبح رمزاً للشجاعة العلمية حاول كشف الحقائق في مؤتمر فيينا عام 1986، لكنه واجه ضغوطاً هائلة من الحكومة. في النهاية أنهى حياته عام 1988، تاركاً وراءه تسجيلات تكشف عن الأخطاء التي حاول إخفاءها النظام. تشيرنوبل لم تكن مجرد حادث، كانت درساً قاسياً في الهشاشة البشرية وتحذيراً من الثمن الباهظ للغطرسة التكنولوجية. التابوت كان قبراً للمفاعل، لكنه لم يكن كافياً لدفن الحقيقة أو الألم الذي خلفه. بعد اكتمال التابوت الخرساني في نوفمبر 1986 بدا أن تشيرنوبل قد لالها الطويلة على الاتحاد السوفيتي وعلى العالم بأسره. في السنوات التالية أصبحت تشيرنوبل ليست مجرد اسم مكان، بل رمزاً للفشل والشجاعة والتضحية. في الداخل السوفيتي كانت الكارثة بمثابة صدع في جدار النظام. السرية التي حاولت السلطات فرضها، التقارير عن الأمراض وشهادات العمال، وحتى الصور المروعة التي وصلت إلى الغرب. الناس الذين كانوا يثقون سابقاً في قوة الدولة بدأوا يشككون في كفاءتها. كيف يمكن أن تدار محطة نووية بهذا الإهمال؟ ولماذا ترك السكان في الظلام؟ هذه الأسئلة غذت حركة الإصلاح التي قادها ميخائيل غورباتشوف تحت شعار الغلاسنوست. تشيرنوبل بطريقة غير مباشرة ساهمت في تسريع انهيار الاتحاد السوفيتي عام 91، كاشفة عن هشاشة نظام بدا لا يقهر. على الصعيد الثقافي تركت تشيرنوبل بصمة عميقة ظهرت في الأفلام، الكتب وحتى الألعاب كقصة تحذيرية عن مخاطر التكنولوجيا غير المنضبطة. في الغرب أعادت الحادثة إحياء الجدل حول الطاقة النووية، بينما في الشرق أصبحت رمزاً للتضحية. أسماء مثل رجال الإطفاء الأوائل والغواصين الثلاثة تحولت إلى أساطير شعبية تروى قصصهم بمزيج من الفخر والحزن. لكن خلف هذا البطولة كان هناك ألم حقيقي، عائلات فقدت أحبائها ومجتمعات شتتت إلى الأبد. مع مرور العقود
أصبح واضحاً أن التابوت الأصلي لم يكن حلاً دائماً. بحلول التسعينيات بدأت الشقوق تظهر في جدرانه، والمخاوف من تسرب الإشعاع عادت لتطفو على السطح. في منطقة الاستبعاد كان المشهد غريباً. الطبيعة استعادت الأرض ببطء، مع الذئاب والغزلان تجوب القرى المهجورة، لكن الإشعاع ظل مختبئاً في التربة والمياه. كان من الواضح أن تشيرنوبل تحتاج إلى تدخل جديد، وهذه المرة لم تكن روسيا أو أوكرانيا بمفردهما قادرتين على تحمل العبء. في عام 97 تكاتفت الدول الغربية مع أوكرانيا لتمويل مشروع القوس الجديد الآمن. هذا الهيكل الضخم الذي اكتمل في 2012 صمم ليحل محل التابوت القديم بارتفاع 108 أمتار ووزن 36 ألف طن. كان إنجازاً هندسياً مذهلاً يزحزح فوق المفاعل مثل درع عملاق. لأول مرة منذ عقود شعر العالم ببعض الارتياح. الإشعاع كان محاصراً على الأقل ل100 عام قادمة، لكن حتى هذا الحل كان مؤقتاً، تذكيراً بأن تشيرنوبل لن تنسى بسهولة. في الوقت الحاضر أصبحت منطقة الاستبعاد وجهة للسياح الجريئين، يتجولون بين أنقاض بريبيات، يلتقطون صوراً لعجلة فيريس الصديئة والمدارس المهجورة، بينما أجهزة قياس الإشعاع ترن في جيوبهم. لكن بعيداً عن هذا الفضول يظل السؤال قائماً: ما الذي تعلمناه؟ تشيرنوبل غيرت الطريقة التي ننظر بها إلى الطاقة النووية، لكنها لم توقفها. محطات جديدة بنيت بتصاميم أكثر أماناً، لكن شبح الحادث لا يزال يلوح في الأفق. اليوم في فبراير 2025 لا تزال تشيرنوبل تحمل دروسها. إنها قصة عن البطولة والغطرسة، عن القدرة على التحمل والخسارة. القوس الجديد يقف كشاهد صامت، لكنه ليس النهاية. تحت سطحه لا تزال قدم الفيل موجودة، تحكي عن ماضٍ لن يمحى وعن مستقبل يتطلب الحذر. تشيرنوبل ليست مجرد ذكرى، إنها تحذير حي يتردد صداه عبر الزمن.